يعني أيضا من القصائد التي يعني مشهورة جدا لبلال عبد الله، ويعني هي قصيدة فلسطين ممنوع تعيش. يعني هذه القصيدة يعني من القصائد المشهورة والتي يعني منشورة بشكل كبير على الإنترنت. يعني أتمنى أن نشاهد قريبا ديوان خاص بالشاعر بلال عبد الله يصدر هنا في فلسطين أكيد إن شاء الله. يعني المؤسسات الثقافية المختلفة أن يعني تنشر يعني هذه الإبداعات وهذه الأشعار لتكون بمتناول اليد لأبناء الشعب الفلسطيني هنا. يعني قصيدة فلسطين ممنوع تعيش، يعني هذه القصيدة أيضا مشهورة جدا. قصة هذه القصيدة ويا ريت مقطع منها. نعم أستاذ وليد، هذه القصيدة منعطف بحياتي كلها، يعني إذا حياتي الشعرية منعطف كانت فيها، لأنها كانت أول قصيدة بشعر ان لمست قلوب الناس، وبشعر انه هاي القصيده علمت بقلوب الناس. يعني انا لما كتبت القصيده انا فعلا كتبتها سنه 1999 باحدى صالات الترانزيت باحدى المطارات العربيه بدون ذكر اسماء، على المعامله اللي عملتها، رغم اني كنت بوقتها حاصل على جنسيه دنماركيه، يعني كان جواز سفر دنماركي، ولكن وكان اول سفره لإلي على بلد عربي بعد تقريبا 11 سنه بالغربه. من الطريقه اللي اتعاملت فيها باحدى المطارات العربيه كتبت هاي القصيده، ولانها فعلا انكتبت من الوجع، فهاي القصيده يعني الناس حبتها كثير. القصيده بتقول: فلسطيني ممنوع تعيش، قالوا لك اسكت، ما تحكيش انت خلقت للتلطيش، للمعابر للحواجز للتفتيش، بدهن جبينك ينداس من الضابط للشويش، فلسطيني ممنوع تعيش. فلسطيني ممنوع تعيش، قالوا لك اسكت، ما تحكيش انت خلقت للتلطيش، للحواجز للمعابر للتفتيش، بدهن جبينك ينداس من الضابط للشويش، فلسطيني ممنوع الثور، ومش مسموح تكون مقهور، اياك تطالب بحقك، اوعى بيوم تشوف النور، ممنوع تجدد هوية، ممنوع تجدد باسبور، فلسطيني وبدك تتعلم، هاي الشغل ضد الدستور، فلسطيني لازم تتألم من دون ما يشوفك دكتور، فلسطيني ممنوع تتظلم ولا يطلع بجناحك ريش، فلسطيني ممنوع تعيش. فلسطيني بكل المطارات اسمك بالاحمر مكتوب، فلسطيني بكل المطارات اسمك بالاحمر مكتوب، وعلى شباك مصلحة الجوازات كتبوا عجبينك مطلوب، لازم تتوقف ساعات مذنب او من دون ذنوب، ويتوجه لك اتهامات بانك سبب كل حروب، كانه بسببك الحق مات والعدل بارضك مصلوب، وكانه بسببك مجرم فات عجنين بلحظة الغروب، ودبح صبيان وبنات وعجز على امره مغلوب، وكانك سبب كل النكسات وكل ازمات الشعوب، مع انه الحقيقة انا اللي بالدنيا ضحية، عملتوني مادة للغنى وقضية اللي ما عنده قضية، انا اللي شعبي ما انحنى بوجه الريح القوية، انا اللي شعبي صمد بالضفة وبالرشيدية، انا اللي شعبي انتفض وبحجر حارب دورية، واليوم وبكرة وللأبد عندنا كلمة وية، فلسطين عربية وراح تبقى عربية وراح ترجع عربية. فلسطينية شبابتي، عباتها أنفاسي الخاطرة وموالي، عمود الخيمة السوداء في الصحراء، وضجة دفكتي شوق التراب.